زوجاته 11 فيما رووه، واشتهر خديجة فسودة وحفصة بنت عمر، عائشة ورملة، ميمونة، صفية وهند. أما التالية زوجته جويرية بنت خزيمة زينب، وبنت جحش زينب. أولاده 7 منهم بنات 4، فزينب في الأول وأم كلثما تلي، رقية وبعدها فاطمة ختامها. يبقى ذكوره وهم القاسم أولهم، وعبد الله الطاهر وإبراهيم أذكروا. صلوا عليه سلموا ونزهوا واحترموا.